سلام سلام كبرات خاتاتلتي كم يوعدكم سلام لكم أنا سلامي أملاكي مسكن كم أنا سلام زلكم نسختمون سلام كتقول لي ناكل جديد تي كبرات خاتي بأركاس يا تمالي عرس قلتون قلت معلت زي فيديو لأوقي تعمي سرح بزحي لنا تعزازات نحواتنا والنيرو طفيناكم وأنينا يا بمخنياتيو يقرتا نحن حفتنا لما أنتي كبت حيلة تاكس سئينا تمليسة جراش مكينة البهالة اللي هو يقرتا وشتون هيك ارتاق حتتية لعمت بعد التعزز هو تعزز بقى بمكينة مسأن قدي تعرف اللهو بتعمل توتي ريغني اليوم سخلت معلت زي فيديو لأوخي بالكونه مخنيات بالكونه كنتات مالتي إنه زرو انقعب صحكم نعرف سقلت نقدام سعر لما عند قدامي تمالي بصبقوا عيدو قيتانا مدهنا يسوع كريستوس تسقلوا له معلتي نيرو إنها بصبق سجدنا تمسجن نبرهانة تنسايو بسلام مفتصمتو يرينا تمسجن كاف سدت دحر بزح عمت فاوزي لبقى خانة تمسكين نعخاتمون بسلام نعدهم موليسو نافذ كبر زي يوقعهم كورات حواتي لما عندك قدم سعر سنت تعدلنا خيدنا نينا سنت تعدلهم نخيدهم يا نور مالتي قدم نقو يلزر سنت زي أسيرنا نينا إنه كذا ساعات صرقي أي أرفيدة متيه يعني كاشدش ساعات كم جوا كاشدش ساعات تتعبي متيه تمليسة مالتي كورات نايو تمسكن لعامتهم زيون بسلام يعورنا أفسدت للخنا لو يقال لهم كورات حواتنا له بسلام نعدهم نمرت عدهم يرقصهم مالتيو إنه بتعمي أو لا أود أمل تعزز بلي متصحي بتعمي يلو عليه لكيريني يقرتا بقى خلته معلت زياس بتعمي يتجنن بمخنيات يطفيه جين حفتنا ترد لي تسفا يقبر ماكينة ترانسبورت ጭራሽ የለዋይ ተሳይነን የኒዋ ትራንስፖርት ምንም የለይ በቃ ካቃለባስ ዋላ ቅርሽካ 450 ከውላው ከመቀለ ላውዚ ላባና ቢያንስ 10 ቅርሺ ነይሩ ከዚ 200 ከፊልና በቀድማይ መጽና ማለት እዩ በሐሙስ يجرمهم قريم لولكم نجر مالتيو نعيس رأرشيس بخلته ميت تيفوتناي السود خف لا أيركباي لا لما عنت لا يا لوزي لرايح قص ينيرو حموشة ميت خفل أشي حموشة ميت كن خفل السينا سلازي ياو كبعالات أبساني سولس كوصحوت سفايقبر قد أنيايا النكوراتي ولا رأسي والله أي تؤنني كم ولا يعني هو بقى بنشر شري لبونة ولا ختأمنني مالتيو بقى بعرف السجاس بتعمل يسرح بزحني بقى هنا انتنات هم زين بنشر شرينا نوع لنا نبي ولا تصقري يتوانن خوي نكتأمنني تأزازات ليه صحكم وزين تصقري يرنا ويحن تصقري يتأرتي خي مسلكم شان حيلن بونت زين ينزل تصقري مالتيو أيتقننهم أيتقبلهم بسراتي رأسي بالله باللي كي حواري دايا تصور تعراري فأنا رأى زي مثل مالتي إن حدا جدي بسرح موت أرقى يحب سكايدي يجين فقال له على خا جزية اللي مهابلس نشتين تاني لكاي جين ده مسكين بقى سو قينا بسرح كوترنيو مالت سرح سينو دبر ومشي أو يوكل البال هم زي خاص رح توتيرها ولا لعرس قايت هنا يتقنن عمت بعلي يمسل متى لتسوي كل شيء تعزز تزيوت هو كيري لك يدي الأود عمت هذا ينقول لك زي أود عمتيو سنة كسا داق ما يتنسى كل زي أود عمتيو كورات حواتي ليه صح والخن مالتيو لما أنت تزيوت بقى سني سول سرو زي بقى صومن بعلتي بقى أود عمتيو كل جزء السجا كل جزء أود عمتي أطرح سنة تنسى يخونتي مالتي إنه كوراتي إسك لايك خجور لايك لا أي ترسعوا أزي يمثل هتفيه مخنيات له بسرح مخنيات يو
ليوضح كل حواتي لا كل نجار تجازيو ماكينة سينا منهم كنجبر أي نفدي جنزات ترانسبورت من ميلي تسعينو مالتيونا تام أكبر قدم سنة لما عندك قدم سعر ماشي جزاها على فرح على جاكر خامم شيء مالتي فرق مع التخين اللو الناقوراتي اسكي لايك لبورو يعني برهانة تنسايو بسلام يفتمنا لايك رسعو كلكم كوراتي يا تأزازات للكن خالد تأزازات لليادة عزيزاني هاتحال خانية قدم خزيق زاير مسكين بتصبو ناس أنا قد خوية تأزازاتي نتماسقنا إنا زلنا كتأزازات لليا 0 10 5 8 عزيزاني جيزي كتصحل خنية ناير معنتي دي أزيات مسل كوراتي كاو تريون هنا قدم سعر انت تواينا مالتي زي سنتي عمت ورنا استقبل نقرب كشتي نخفت بر عندي مسل مالتي هاي مالك فاتي نعم بس خلاص ماشي صنح أنا حنتي كمان إذا تودو صنح غير هذه جريتهم أسروا شدة عمت العمت يقولكم آمنوا له آمنوا له باركس كم زتريول لهم بليكوت لمرت نيرنا حجزنا مالتي هم إيوه سرحتني ترخا سرحتني تبلي يقولوا ماشم بليكوت لسرح نيرنا لا مهم خاجس إننا يو سرحت أطوبيلو طافي ودخلوا له ويس خيد دخلوا له ويس تاخنوا له قراءاتنا له مالتي زي سرح جمير نيرو سنة لا سرحة خزقين بقى حرشة سروح خيدني بالحرشة كم زخويني بالحرشة ما خنيت أنا زحنيرو هزدريو لهم لو عنا عز بوليكوت جزا نسرح له جزا ساريتنا بوليكوت وحيدنا تطولنا بخمزي الشغل غلينا نشتي تفيكم يقو مالتي كوراتي مخنياتي قرت حتى معلتسي همزي حتى عمات التفاخو مسيلو ترئيني الناس يسكي بقرا من قدكم بوليكوت لمرت تفولتو تهاليهم صحافوا لي أزكى من درتا بوليكوت لمرت هيك بوليكوت لسرح خولت للو مالتي بوليكوت لسرح خولت للو تليو ويحاو خندي ولا بتيسر خندي ولا ودعت خندي تلي كنسكي قال أنا كومنت مالتي كورات حواتي رأي لها سرحت أطول كل النجار تزعجيو سرحت أطول طفي الله حصيرو مالتي كودا تقابشتي تفطات اللي كان بقى قبل كونه يكون عدي بريكوت لمرت خولت له سرح لسانه تهاليو كسرح لنا يبلغوا مالتي كسرح الناس يطيعكم له تخيل تهالي سكي نقرنا بيانس سومن دقبر سومن حليفو كان صبايا ጭራሽ ጠቅላላ ጠፊእና ኣሎ ንገርና ማለት እዩ ብልክት ለምርት ኮለት ኣሎ ተልኩ ብጃኹም ክትሰርሕ ኢልካ ክሰርሕተኛ ዝመን እሰይሲ ምንም ስራሕ ይውል ግን ስራሕ ተልካዮ ሰይ ሰርሕ ይልምታይ እዩ ግራ ኢላትካ እና ኣሕዋተይ ማዕረይ ብዘጋጣሚ እስኪ ቁም ነገር ስርሑ ወይ ከዓ ቁም ነገር ስርሓ ብልኮት ለምርት ተልዩ በጃኽን ተሓበራኒ ተሓወርኒ كل ነገር قريبس تطويلو بزي قطعم موسيت كتسرحي تخلي سرحو بطعم يخبد بدن سبعي كسرحنيو
ብጣዕሚ ውጠተኛ ለሓንቲ ብሊኮት ከምርት ኮይኑ ሓንቲ ብሊኮት ማለት እዩ 4 ቅርሺ ይወስዱ በሓንቲ ብሊኮት 4 ቅርሺ ሒሳብ እና ብኸምኡ ለምርት ሃልዩ አላልሽና ለሓንቲ ብሊኮት 4 ቅርሺ በቃ ጊዜው ለጊዜው ማለት እዩ 100 ተብሉ ና 100 ብሊኮት ሓሲብና ب4 ቅርሺ ለሓንቲ እዚኣ ማለት እዩ ሓሲብና እንሆ በቃ ለቀደም መዓልታዊ እና እዚ መስል መጥፊና ነገራት ውን ብዙሕ እዩ ብቻ ለለዩ አስራህ ፈተናታት ለለዩ አስራህ አቀፍቀፍ ለለዩና እዚ መስል ማለት እዩ ኩራተይ ተሓዋርና እስኪ ልክእል ታልዩ ብሊኮት ለምርት ገለታት እንትን ወልና ማለት እዩ ጻሕፉና ኮመንት ወላሂ ወላ አልሹ ተልዩ ግን ቁጽር ስልክ ገለ ሙጥና ናት ትለብል አላልሽና ተሓዋርና ማለት ኖርማል ተዲና እዚ መስል ስሰነና አሁን ባይ አደረትክ ያኔ ጎዛት ወሎ